سلام خوتي وخواتاتي الامهات الخوت الخواتات، الله يعطيكم العز والنصر. لي لايك والبارطاج لهذا الفيديو. سعدي بخواتاتي، سعدي بمواتي، باش غادي نهضروا على الاخت سميره والاخت ساره ومايا روج. الله يعطيكم الخير والله يعطيكم العز، وغادي توليو تستلغاو الكامل وتقولوا ايمان قالتها لنا ايمان. الهضره اللي قالت لنا ايمان كاينه. واش قلت لكم اخوتي نهار الاول؟ قلت لكم يونس باردون مخسوره ما بينها وبين هذيك السيده ساره حتى حاجه. مشات كتخدم، مشات كوجه اعلامي، دخلوا في هضره ودخلوا في نقاشات ودخلوا في الاخر، والسيد فرح وعجبو الحال. مي حاجه ديال اللي ماشي كيما كنقولوا اللي ماشي هي هذيك راه ما كايناش. لو كانت كاينه ما غاديش تبدلوش البروف، ما غاديش ديروا. انا قلتها لكم خوتي وخواتاتي. شنو قلت لكم؟ قلت لكم هو براسو لو كان تجي تشوفي راه شهر بها. واش كاين شي انسان اللي غادي انت كتخافش على امك واختك؟ قلتها لكم، خاف حتى على ديك السيده. علاش كتزومي لها على المناطق الحساسه؟ علاش كتزوم وكدير في المينياتور؟ يعني شنو هي المعنى ديالها؟ كتشوهها. يعني من نتايا ما بغيتيش لا حقا دار باش يغير سميره. كي دايره انت باش تغير سميره وانت كتفضح مرا وحده اخرى؟ كتفضح مرا وحده اخرى. حنا عارفين استغلالي وعارفين. حنا ما هضرناش من فراغ وما طاكيناش على الاخت سميره من فراغ. وحنا قلنا لكم الحوايج اللي غادي نكونوا باش نطاكيو على الاخت سميره راه حنا غادي نطاكيو عليها حتى اللافه. فهمتوا؟ مي ما كاينش شي حاجه جديده على الاخت سميره باش غادي نهضروا عليها في شي موضوع، باش نكونوا واقعيين. بصح انا قلتها لكم ديك الخطره في الفيديو الاخر، ودخلوا عندي وقالوا لي لا ايمان واش تدافعي عليها؟ واش ماشي كندافع عليها، حنا كنقول لكم ككلمات حق. يعني السيده مشات تصور معاها ولا دارت بيناتكم كلام، ولا والسيده يعني والسيده في واحد الحاله اللي صحاب لها عجبها الحال وارتاحت، وما كان ما نقول لك يعني باللي كونكوا باللي انا ما على باليش، وبقى كيبين لها البلانات وما نواتش باللي هادشي غيكونوا فيهم شكايات وتكون فيهم هضره ويكون فيهم كلام. بصح النصاب الرئيسي شكون هو؟ مخسوره. هذاك العوبي هذاك شنو البقر. فهمتوا؟ هو يعني الرئيس النصاب الاول هكا كيبروفيتيو في النساء، كيخدموا بالنساء. يعني الا مشاو هما ملي مشاو للعيال تقول له شنو غادي يحط؟ ما عنده ما يحط. شنو غادي يدير؟ ما عنده ما يدير، باش ما يضحكش على راسو وما يكذبش على راسو، ما يبغيش يكذب على الناس ويبين الناس باللي راهما عائله مثاليه. ما كانش عائله مثاليه. وكان عائله مثاليه رمضان اخوتي، والمراه كبيره والراجل كبير، وخوه في المغرب اللي فاش يدير شهاده لله ويقول كلمه حق في القران، ولا يشهد ولا يقول شي كلمه زوينه، ولا يقول لهم نوضوا نصليو وعاد نجيو نفطروا، جالس كيدير الموال. السرايا السرايا الغزاله يا مولات جوهره، قولوا لي وباه راجل كبير هو الاب او الاب الرئيسي لخوتو. يعني شنو بغيتي هاد العائله غادي تعطيكم؟ شنو بغيتو غادي تقدم لكم؟ تقدم لكم شي افتخار؟ ها هي الاخت سميره، شوفوا الفرق في الفيزاج ديالها، في حالتها، في كل شيء، مع ملي كانت تما. ولادها راكم كنتو كتشوفوهم كيبينوهم شحال من مره حبابهم. شوفوا الفرق كي داير. وحنا احنا ساره ما هاجمناهاش من ظلم، لا هاجمناها كتهاجم مرأة. هاجمناها سي فغي، هاجمناها عايرناها، ما نكذبوش. ولكن مني على الاخت سميره هي ما عارفه والو، جالسه طلقه جيبيه فمو وقول على ديك السيده وهي جالسه بحال طلت. شوفوا الشعر فازك، شوفوا فعل هذاك الشيء. قلتها لك في الفيديوهات ديال الاخت ساره، قلت لك كي كتشوهي راسك بلا ما تعيقي، بلا ما تعيقي كتشوهي راسك. وراه المسامح كريم على اي واحد، والاعتراف بالذنب فضيله. انا ماشي يعني زعما كنضلق لك ولا لا، انا كنهضر معاك حقانيه. بنادم ملي كيخرج يقول لك غلط راه ربي وكيعفو، ماشي العبد. ربي وكيعفو على عبادو. هادشي اللي كاين، وهادشي اللي صرا راه عطاك درس في الحياه. هما راه بالسيف نهاجموك، لا انت ولا هو. واش الحيحه نايضه على المراه وانت جالسه كتصوري وهنا مشيت هنا جيت كلها؟ واش كيقول؟ انا قلتها لكم خوتي، قلت لكم ما كاينش بيناتهم ديك الهضره لا راه مشاو منا، لا كانت غير هي وياه، لا فعل لا ترك. ما كانش منه ديك الشيء. انا الاوديوات ديالي يشهدوا على هذا الكلام اللي كنقول. اوديوات ديالي، الفيديوهات ديالي مازالين يشهدوا على هذا الكلام اللي كنقولوا دابا حالا. ما كان بيناتهم والو. هي باغا تخدم وتجبد الفلوس، تبروفيتي وتجبد الفلوس، هو باغي يبروفيتي ويطلع قناته ومريضنا ما عنده بس. ولكن مني شكون صدق درك حاصل؟ صدق حاصل جونو البقر، جاكي شان تاع بودرباله، هو اللي صدق حاصل. ايوا دركي هاي السيده سمحت لها، حسيت بها الكاميرا، الاخت سميره تحياتي ليها من هذا المنبر على القلب الطيب ديالها، وكي رحماتو حتى هو، وما دارت معاه حتى شي حاجه اللي خصها تندار بالصح وبالنيه، ما دارتهاش معاه. من شي حوايج اللي خصهم ينداروا ما دارتهمش مع دركي. تبع القانون ديالها على الطلاق، خليها راه هكاك، خليها حتى لو يبان شنو كاين. فهمتوا اخوتي؟
الله يجازيكم بخير. ونتمنى ان شاء الله هاد الناس اللي باغيين يهاجموا ساره، يعني انا كنقولها نيشان، ماشي انا كنقول لكم ماشي كتطلق ككلمه حق، غلطت هاجمناها حتى حنا رحنا ما سكتنا لهاش، وماشي كنا يعني كنتفقوا عليها ولا، راه كلها كيخرج يعبر شنو راه عنده وشنو راه شايف، فاهمين؟ ولكن مني نتمنى ما يهاجمها حتى واحد. علاش؟ الاعتراف بالذنب فضيله. والاخت سميره كما كنقولوا سمحت لها، واخا جاني هذا الفيديو شويه معطل، مي على حساب الوقت وعلى حساب الدراري وعلى حساب الظروف ديالي. وانا كنقول لك الله يسمح عليك دنيا واخره، وحتى انت سمحي لنا اللي هاجمناك، يعني بصح هاجمناك على الطريقه نتاع الاخت سميره، وحنا كنقولوها من ادى مرأة كما بغات تكون، ولو في وجه اعلامي ماشي في وجه اعلامي، وصلنا الدلائل ديالها راه حنا ما غاديش نفوتوها. ولو نتيا كما قلت لك، قلتها لك الاخت ساره، قلت لك انايا راهم فيديوهاتي وتصنت لهم ديجا، كنت كتبعيني وقلت لك راكي كنتي تشوهي روحك بلا ما تعيقي. علاش ملي يزومي عليك في المناطق الحساسه ويحط في البروفيل علاش تخليه؟ انت كتقولي باغا ديري مشاريع، باغا ديري مستقبل، عندك بنيه، هادشي غيبقى في اليوتيوب، غيبقى في اليوتيوب، خصك تعرفيها وديريها في بالك. علاش طيحي بكرامتك؟ يعني انت غيجي عندك واحد يعني في واحد المرتبه، يعني مدير شركه ولا مثلا مول شركه براسو يبغي يستثمر معاك ويتعامل معاك ويقشعك بلا يقول له شوف هذه كانت في اليوتيوب كتخدم مع هذاك جنون البقر، شوف على حاله وعلى، ما ترضيهاش لروحك كمرأة، ماشي يعني انت راكي معاها، ما ترضيهاش لروحك. حنا ما كنقولوش على اللبس هاك ولا هاك، انا براسي كنت كنلبس هكا عادي، ماشي نقولوا راه فيها شي حاجه اللي بصح باش الفخاد عريانين ورمضان وهو جالس كيدير الحوايج. واش هنادي في بلاصتو؟ انا قلت لكم ما كانش معاها شي علاقه، ما كانش كيعرفها، لا راه كان صاحب معاها شحال هادي، لا راه كان معاها وشحال هادي وسميره معاه، ما كانش من هاد الهضره، ما كانش من هاد الهضره. واللي قال لك انا ما قلتش هاد الكلام يرجع للفيديوهات ديالي اللي هضرت عليها فيهم. وإلا يقولوا ايمان ما كانش المصداقيه، الا لقى هاد الكلام اللي ما كنقولوش كاين يقول ايمان ما كانش المصداقيه. انا كنقول لكم خوتي وخواتاتي ما كان كما كنتو كتقولوا لا حمل. علاش انا ما كنخرجش ملي كنسمع شي هضره؟ كنخلي بنادم كلها كيعبر على راسو، بصح الحاجه اللي كنسمعها انا وكنعرفها انا بلي 100% غادي نخرج نهضر فيها. ما كان لا حمل معاه، لا يديك لا يخليك، لا راه حامله لا راه كذا. السيد كما قالت لكم سخن عليه راسو، هو جابها في راسو. ايوا دركي هذيك بنت خال بنتك بنت خالو اللي خارجه كتعايريها، عايري روحك اللي ماشي مرا. كنتي باغا تبروفيتي في بنت حماك، يعني بنت حماك كي كتقوليها بنت لوسك، وتبروفيتي فيه هو باش تطلعي قناتك، وتبروفيتي تضربي واحد بواحد. ساعه ربي فضحك وقلت لك انا احترمتك ماشي على شي حاجه، احترمت ديك البنيه المراهقه اللي عندك في الدار، وما انا نعطيك علاش تطوري. صح ما يتمكن العائله الشريفه كما قلت لك ما كتخرج عارفه شنو صاري وكتخرج تضرب حاجه بحاجه باغيه مصلحتها. نتوما عائله مصلحه، ما عندكمش الحبيب، ما عندكمش الحبيب، عائله مصلحه وبس، بغي ولا كرهي، فاهمه ولا ما فاهمش؟ وجنون البقر راه جابها حبل، جابها حبل. والسيده كتقول لك عندي اوديويات وتسجيلات كي كان كيحرضني على الاخت سميره، كي كان كيحرضني على الزروالي، وكي كان كيحرض لي. ونتمنى هذيك صحاب كلنا اللي كيقولوا حنا صحاب كلنا ما يهاج. علاش تهاجموها؟ سيده قالت كلمه حق، علاش تهضروا عليها؟ ملي كانت معاكم وتعاير في الباطل كانت زوينه، بصح ملي قالت كلمه حق تولي ماشي مزيانه. نتمنى نتوما تقبضوا بهذا الموضوع وتبحثوا فيه مليح، لا ديال الاحسان العمومي، ديال النصب بطريقه الاحسان العمومي على الجميع. حنا ما كنقولوش على فلان ولا فرتلان، حنا ما باغيين نطيحوا حتى واحد، حنا باغيين كلمه حق على العام، على العام. ما كنقولكش فلان غير جنون البقر ولا دار عمو ولا دار خالو ولا دار فلانه، كلشي من كيدير هذا الشيء بحثوا مزيان. ولا ما عندكمش تقراو شتو ناس كيحطوا الوراق، صونيو خوتي نورونا، قولوا لنا شي كلمه. حنا راه حنا باغيين ندافعوا على بلادنا، حتى حنا ديك بلادنا راها مغرب، بغينا ندافعوا على بلادنا. ما يجيش واحد يضحك علينا ويشوه لنا اليوتيوب ويشوهنا في اليوتيوب ويشوه بلادنا ويشوه والدينا ويشوه عائلاتنا. هذه اللي كنعرفوا حقاني. وديك الساعات ملي ما يتواصلوش معاك وما يبغوش يعطوك راس الخيط، عاد قول راه ما عندهمش ما يحطوا، راه ما عندهمش، عندهم غير الكذوب. واش بلا نبغي نجيب يا فمو وقول غدا راه كنحامي على سميره، كنعاير على سميره ودا مظلومه ودايره، ولا غدا كنولي نعاير على جنون البقر لا راه مظلوم. باش عرفتي ما بين لي لا نهار انت عرفتي الاخر مظلوم ولا الاخر مظلوم ولا ماشي هكا الحقيقه.
ماشي هكا الحقيقه. المره قلتها لكم شحال من مره، اليوتيوبرز خصهم يخليو راسهم في افتقار مع بعضياتهم، حيت نقدر هاد القضيه انا نتواصل معاك فيها. انايا راه عندي حق وعارفه واش راني نقول، وديك القضيه الاخرى اللي قلتيها انت ما يكونوش عندي انا وراقيها ونهضر من فراغ وقول لي لا ها شنو كاين. وانا غادي نزيد نعرف ونزيد نبحث على روحي ونزيد نديرو يد في يد ونتعاونوا على بلادنا. هيا مراه خرجت امام العالم وقدام القضيه وقدام السلطه، وتحياتي للسلطه النازهه، وتحياتي اللي عند جميع الناس اللي عندهم شرف وعندهم مبادئ وكيستعرفوا بالاخطاء ديالهم. قالت لك انا ظالمه، واش بقى لك ما تقولي؟ لو كان كاع جات دقت عليك في دارك تدخلي وتحبي بها الحاجه العزيزه عليك تحطها لها فوق الطابله، والبيجامه المخيره تعطيها لها باش تنعس في وسط دارك. ماشي عادي لا غير كلمه لا راه سمحي لي ما قالت سمحي لي غير هكاك، باش نكونوا واقعيين، باش يقول لك الناس لا وحدوا راسكم منها. ما كانش حدوا راسكم منها. واش اللي بنادم دار الاخطاء ديالو شي راه ساكن مع بنادم في الدار باش بنادم غيحضر راسو منها؟ راه هي في بليصه والاخر في بليصته والاخرى في بليصه وحنا في بليصتنا. بنادم كيهضر ككلمه حق ويهضر كربي وكيعفو. حتى حنا ما خلينا لهاش، واش حنا سكتنا لها؟ ما سكتنا لهاش. القنوات كاملين ناضوا، شكون اللي سكت لها؟ شكون اللي خلى فيها الكلمه الزينه تقالت؟ كاع قلنا لها اللي وجعها به راسها. ولكن حنا منين شفت انا ديك الفيديو ما نكذبش عليكم، حتى انا كبرت في عيني، ما نكذبش وما نافقش. علاش كبرت في عيني؟ قلت شوف يعني هي عرفت راسها غلطه وهي خلات راسها باش ما تطيحش زيد فخ تندم معاها الحال. شافت كاميرا 4 تاع الوليدات ما دارش فيها الربح، وشافت كانسان استغلالي جنون البقر، يعني جايبها كيقيل يدورها في الدير مضلله لدار سيدي وكيقيل داير بها الفضائح. وشوفوا ها هي ما دايراش الشفران، هو كيدفع لها الهضره بطريقته كما كنت كنقول لكم. ها هي ما دايراش، ها هو التوت الزين كيلباه بلا حياه بلا حشمه، خارج كيقول لك الزين كيغسل غير من الاثنين للاثنين. و كنتو كتقولوا سميره زينه وسميره رمانه مغمضه وسميره كذا وسميره كذا وما رحمتوهاش، وبغيتوا ترحموا وحده اللي جايين ديروا بها البيبليسيتي، بغيتوا تجيبوا وحده اللي باغيين تطلعوا بها القناه. راه ما تدخلش للراس، ما تدخلش للراس. نتوما ما رحمتوش 4 تاع الوليدات هنا وهنا، 4 تاع الوليدات لاصقيهم هكا، راه 4 تاع الوليدات اللي ما رحمتوهمش وامهم. والخير دخلت عليكم بقصه زينه، ديك السيده قصتها مرباحه، دخلت عليكم بقصه. عاد غادي ترحموا ساره؟ ما ترحموش ساره من طبيعه الحال، ما غاديش ترحموا ساره من طبيعه الحال. وحنا الا اقتضى الحال حنا كنقولها، انا كنهضر على راسي وكما قلتها لكم في الفيديو الاخر، قلت لكم الا اقتضى الحال ندافع عليها كمراه. حنا ماشي عدوتنا هذيك السيده ولا حنا عديانها، حنا دافعنا على الاخت سميره كي كانت كتعاير وكي كانت كتهضر والحركات اللي كانت كدير. ما عايرناهاش كصراحه، حنا كنعرفوها بنت خالتنا ولا بنت عمتنا وكنتقموا بها، لا، باش تكونوا عارفينها وديروها في بالكم. وبالسلام عليكم خوتي وخواتاتي، وكنحييك الاخت ساره على الشجاعه ديالك وعلى المصداقيه ديال النفسيه ديالك وعلى الوجه اللي حطيتيه امام الناس، وكتعتذري الاخت سميره وكتعتذري الاخ الزروالي. وحتى انا كنقول الاخ الزروالي من هذا المنبر شكرا ليك، اللي كما كنقولوا كنتي حقاني وهضرتي كلمه حق انت امام الناس وهي امام الناس. وبالسلام عليكم خوتي وخواتاتي، وتابعوا معي ان شاء الله الجديد، راه كاين الجديد.